فرحت له تقريبا 1:30، خلينا غراضنا بالمكتب، صعدت وياه، قال يلا صعد الغرفة، صعدت وياه للغرفة. دخل للغرفة، أول ما فات ينزع، هو رأسا ينزع دشداشته، فينام على الچرباية لأن كلش سمين، هو ما يقدر مثل الشاب مثلا يقعد يبوس يمصمص، ينام. اجاني يمه طلع رأسا قال تعال سوي لي موطة. قلت له لا تشوف جوا لانه اني ما اخذ لا مانع ولا هاي السوالف. اخذت رقمه، حفظته بجهازي، قلت عنه حتى مرة ثانية من اروح، لانه من تودين هاي البنية ياخذ يعطيني حسابي لي ويعطيها حساب الها. شرفك دوسي على الدقمة، دوس على الدقمة، ايش خسران؟ هسه لا هي بفلوس ولا هي بصخام، اجعصها. ايش بيك؟ انت عيني، انت ام حواجب، دوسي subscribe. تعرفين تنزلين فيديوهات بالكيك، امة محمد كلها تضحك عليك. دوسي subscribe يلا، انت لك ابو الشورت الازرق، يلا دوس subscribe يابا. لا تظل تباوع يابا، لا تظل تباوع، دوس subscribe. خرب، دوسها لك، دوسها.